السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. غن partager معكم اليوم ان شاء الله كتالوج ديال شهر 5. عرفت راسي تعطلت عليكم، ولكن يا البنات يلا ساليت. هنايا كما كتشوفوا كتالوج رائع. سمحوا لي على الصداع، هنايا عندي صداع شوية. المهم عندنا كتالوج زوين متنوع جديد. عندنا هاد les niches، les parfums، eau de parfum البنات خطيرين جديدين، واحد الشراكة مع شركة اخرى تاع تصنيع العطور اللي سميتها جيفيدون. نتمنى نكون نطقتها مزيان. الا خديتو هاد les parfums، اوريفلام كتهديكم على التخفيض اللي دايرة لنا هاد les niches، كتهدينا هاد اللآلئ فابور البنات، وتختاروا على حسب الذوق ديالكم بالمجان. يعني ناخذ هاد البارفان اللي بين المسك والورود، وهذا بالعود والفانيلا، واحد البارفان اللي غزال. كذلك عندنا عرض ديال les mascaras، الا خديتي وحده كتبقى لك الثمن، ولا خديتي جوج كتبقى لك الثمن. وعندنا واحد الاداة اللي كتساعدنا على الماسكارا وما يتخلطش لينا الجفون ديالنا. عندنا عرض ديال جورداني وايت اللي حتى هي تخفيض فقط، تنديرو 200 درهم السلعة وكتخرج لينا بداك 169 درهم. وهنا عطر ديال الرجال ومزيل العرق حتى هو فيه هذاك التخفيض فقط، كما قلت لكم ناخذ 200 درهم تاع السلعة. عندنا هاد الجفون الا خديناه كتبقى لينا هاد مزيل المكياج ب59. وكذلك عندنا هاد العكر من ديوان، شركة ديوان برعاتنا هاد الشهر، كان محدد ديال الشفاه تيبقى لنا ب25 درهم. وهاد العكر البنات غزال. وما نساوش هاد la gamme الرائعة، الناس اللي كيستعملوها من فوق 40 سنة كتعالج مشاكل تاع البشرة، بينهم التجاعيد اللي كنوليو عندنا في هذاك l'âge. خصنا نحميو بشرتنا. كيبقى لنا المحيط، هذا الكريم ديال المحيط العينين ب45 الى خدينا واحد في هاد الكريمات. يعني هاد la gamme زوينة رائعة، من اول استعمال هتبان لك النتيجة ديالها. عندنا هاد ال pack الرائع اللي يعني فيه بارفان ديال جويس، eau de toilette، وعندنا هاد تندر كير اللي معروفة به الشركة ديال اوريفلام 109 دراهم، فيه واحد التخفيض رائع البنات. ما نساوش العناية بالبشره، اوريفلام عطاتنا نوفيج بلوس نياساميد، هذا كيبقى لنا بهذا الثمن رائع، تندير لكم شي حلقة عليه. هنايا عندنا نوفيج بلوس حتى هو كذلك. وعندنا العناية بالشعر، بالنسبة هذاك ديال نوفيج بلوس لصحاب اللي بغاو الترطيب. هذا عندنا ديولوجيا البنات العناية بالشعر، عندنا هذاك الكريم الليلي، وعندنا هذاك الكريم قبل من الدوش، وهذا لصحاب الشعر المتقصف. وهنايا البنات عندنا هذه العناية بالبشره غنية بالفيتامين E B3، فيها تخفيض ديال 50. يعني هذا الكريم رائع البنات في التبييض وفي الترطيب. والعناية بالقدمين ديالنا فيت اب مع واحد المحكه تيبقى لنا فيه واحد التخفيض ديال 55. هذا الكريم معالج البنات للمشاكل والتشقق ديال الكعب ديال الرجل، يعني دابا هذا الصيف تنبغيو رجيلاتنا يكونوا زوينين. المهم عندنا واحد الباقات ديال العطور les parfums البنات بالكريمات ديالهم الغنيين بالبارفان زائد الترطيب، عندنا فيهم تخفيض ديال 55. عندنا هنا Éclat Femme، top هاد البارفان البنات. وعندنا ميس جورداني للنساء وللرجال، الا خديتو البارفان البنات يبقاو لكم les sticks ب35 درهم فقط، يعني عرض غزال. شوفوا الثمن ديالو اصلا ناقصه اوريفلام، زائد انها عطاتنا هاد البرومو، زائد انك الا درتي العضوية ديالك عاد تاخديهم بطاطا، يعني بواحد الثمن مناسب. عندنا في جورداني les parfums كاملين كاينين البنات تخفيض ديال 50%. الناس اللي تيسولوا على جولد جولد ها هي فيها تخفيض ديال 50%، يعني النص بالنص. هذوك عطور رجالية. وهنا عندنا اسينزا بالكريم، وما نساوش سبرايت البنات، شي حاجة top، احسن سبرايت تاخذو. وهنا العطور اللي ممزوجه بين العود والحوامض، عندنا فونتورا ديال البنات خطيرة 50%، يعني 135 درهم. top هاد البارفان رجالية رائعة للاستعمال اليومي، يعني غزاله. عندنا بوزيس مان كذلك فيها واحد التخفيض ديال 50. وهاد العطور الرجاليه زوينة البنات، خذوهم رائعين. بالنسبة للناس اللي كيبغيو العطور اللي فيهم les fleurs و sexy في نفس الوقت، هادو فيهم تخفيض ديال 50%. Love Position هاد البنات هاد البارفان غزاله. والناس اللي كيبغيو les parfums المنعشين ديال الطبيعة والبحار، عندكم هادو غزالين. وهذيك سكوب البنات جربوها، فيها حتى هي تخفيض ديال 50%، زوينة. والعنبر اليكسير زوينة البنات بالكريم ديالها، فيها تخفيض حتى هي. وما نساوش les brumes، الناس اللي تيبغيو يبقاو الريحة زوينة في الجسم ديالهم، عندنا Love Position بجوج تاع الاشكال، اللي حلوين واخرين فواكه، يعني كلهم زوينين رائعين، واحد ال mélange رائع البنات. هنايا عندنا كما قلت لكم العنبر، وعندنا هادو بالفواكه الحمراء زوينين سيكسي. الا خديتو Love Position هاد الحمراء كيبقى لكم الحلقات ب99 درهم، فيهم واحد التخفيض ديال 50 درهم، 50%، 50 درهم، 50%. حتى les parfums، ونبقاو نيت نفس لوغو ديال les parfums. عندنا هاد الكريم رائع البنات، كناخدو واعر. وعندنا بوزيس حتى هي لا خديتيها كيبقى لك stick ب35 درهم. عندنا انفينيتا وانفينيتا يو، هادو مزيج بين الورود البيضاء وهذا هاد الفاكهة تتمشي ليا بوعويد رائع. وهنا الحوامض البنات، الانتعاشات شي حاجة top، Eclat Homme شي حاجة غزاله البنات، فيها حتى تخفيض 50. واوسويت ب les bonbons واخرى بالمارشميلو، فيهم تخفيض ديال 50%. وهنا اوبتيماس العناية بالبشرة لاصحاب البشرة الجافة ولا المختلطة والدهنية، يعني عطاتنا. وعندنا هنا مقشر جديد البنات، اللي بغى التقشير تاع البشرة رائع. وعندنا هاد الاداة البنات زوينة اللي كتساعدنا ان نمتص لينا les produits، وحتى على حساب الهالات السوداء والانتفاخات، وكتستعملوها ممكن تستعملوها باردة، ديروها في الثلاجه، يعني كتعطيكم واحد التبريد. وعندنا هنا اوبتيماس الغوزيه، كريم رائع هذا البنات، هاد la gamme غزاله عن تجربه. عندنا Tender Care، وعندنا هنا نكهة جديدة بال mangue خطير. وعندنا كريم البنات العناية بالبشره تاع اليدين بالترطيب وحتى المشاكل ديال الضفيرات التقصف، هاد الكريم تيبقى لنا ب35، top البنات رائع. و Love Nature جابت لينا عناية بالعسل وحبوب الشيا. عندنا هاد المستحضر البنات بتوت والنعناع وزيت للشعر والجسم، وهاد الاسفنجة الكربونية زوينة لتنظيف البشرة، شي حاجة top البنات. وباقي les gammes هنا العناية بالبشرة، هاد la gamme عندنا ويلزوفي حتى هي عندنا gamme زوينة اللي تنعتنيو بها بالبشرة ديالنا. بنات كاين تخفيض على نوفيج بلوس كاع les produits ديالها، وخصوصا les gammes. اللي بغات المجموعة باش تعتني ببشرتها وتحارب جميع المشاكل اللي عندها في البشره، كاينه نوفيج بلوس خطيرة البنات، او من اول استعمال غادي تلاحظوا، واللي تبعتها 2 سيمانات يولي وجهك مرايه. عندنا هنا بوسكين حتى هي للعنايه بالبشره الدهنيه. وعندنا هذيك الاداة للحبوب، دوك الرؤوس السوداء، حبوب السوداء. وعندنا هنا les pinces البنات من ديوان، ما تجيوش عليا كنزرب في الهضره. وعندنا fond de teint ديال ديوان، فيه بزاف تاع الاختيارات على حسب البشرة ديالك. شوفوا البنات عندنا بزاف، فيه 30 ملل ولكن خطير، واخا صغيرة البنات فن، وفيه واحد التخفيض رائع استفدوا منه. عندنا هذا مصحح للعيوب من ديوان تا هو البنات، على حسب المشاكل اللي عندك في البشره، كل مصحح واش كي يدرق لينا العيوب. وعندنا باقي المكياج هنا البنات من شركة ديوان. واللي عجبني انا هاد الشهر هو les pinces، فيهم تخفيض اللي بغات تاخذ les pinces ليها. وعندنا ظل الجفون، وعندنا ال highlighter وداك المرطب. وهنايا les mascaras البنات زوينين، les mascaras ديال اوريفلام على حسب اش كتحتاجي انتي واش كيعجبك. هنا عندنا ايلاينر البنات رائع هذا البنات، تعطيك واحد الرسمة زوينة وكيساعدك داك ال feutre بانها ترسمي مزيان. وعندنا هاد الكحل ديال العينين ممكن ترسمي من الداخل ولا خارج وبالوينات زوينين. والعناية بالحجبان ديالنا، عندنا هذا البنات كتعمري به الفراغات كيعطيك زغبه زغبه. وعندنا هذيك الشيطه اللي بيضة fixateur البنات اللي كيبغيو يفيكسيو الحجبان ديالهم ويبانوا مرتبين. وكذلك عندنا هاد الشيطه اللي كتمنحك الترتيب، وكذلك اللون كتختاري على حساب، عندنا جوج درجات الكحل وال marron. كذلك عندنا هاد العكر اللي عكر و gloss اللي هادو رائعين. وعندنا هاد المصحح من One Color تا هو خطير البنات، بجوج لوينات بجوج درجات. One Color عطاتنا عكيرات واعرين، شوفوا ليا البنات اللوينات tendance خطيرين. وعندنا هاد ال palette، وعندنا دوك البونجات اللي تثبيت البودره، وبيكلاش الناس اللي ما كيبغوش ماسكارا مقاومة للماء. كاع هادشي عندنا ما شاء الله. عندنا جورداني مكياج رائع، عندنا ماسكارا وعندنا fond de teint بجوج اختيارات وعكر و palette تاع المكياج. وعندنا هاد اللآلئ الزوينة اللي كتمنحك contour و highlighter في نفس الوقت، وحتى توريد الخدود، تيبقاو لنا ب119 درهم، زوينين البنات رائعين. وما تنساوش العرض اللي عطينا Oriflame فابور، لا خدينا بارفان ديال ال niche كيبقاو لنا هاد اللآلئ فابور. هنا باقي المكياج، وعندنا هاد المرطب تاع الشفاه بجوج الالوان. وندوزو للمكمل الغذائي تاع ويلزوفي، عندنا تخفيض على الاوميغا. وعندنا هاد les packs خاصين بالرجال وكذلك بالنساء اللي كيبغيو زعما ياخذوا داك الاستعمال اليومي، فيهم 21 sachet زوينين البنات عمليين. وعندنا هنا multivitamine خاص بالنساء والرجال، وعندنا هذا على حسب vitamine C والاكسده ومحاربه الجذور الحره، هذا ال produit الرائع البنات عن تجربه. عندنا pack البنات الاستحمام اللي فيه كريم ديال اليدين وصابونه و gel douche رائع البنات، هذا غزال فيه واحد الريحة رائعه. عندنا هنا هاد ال brosse اللي كنمشطو بها وكنديرو بها التدليك. وعندنا هاد gel douche الكريمي بالنسبة للبشره الجافه، والاخرين لصحاب البشرة الدهنية والمختلطه. ما نساوش الوليدات، عندنا les gels douche بجوج تاع النكهات، التفاح وال fraise. وهذا البنات هاد Feet Up، هاد الرشاشه على حسب الناس اللي تيتعرقوا لهم رجليهم. وما نساوش العناية بالمنطقة الحساسه، عندنا جوج النكهات، واحد بال aloe vera وكذلك بالورد، خطيرين هادو البنات. وهذيك التعبئه اللي تقادت ليها يعني الجيل تعاود تاخدي هذاك. وعندنا جوج تاع les gels. والبنات بين نقول لكم على هاد la gamme الزوينه، محاربة السيلوليت ومشاكل تاع الجلد والتمددات، خطيرة هاد la gamme زوينه. وعندنا اداه للتدليك. ونمشيو للديولوجي، الناس اللي عندهم شعرهم bouclé، عندهم تجاعيد، هذا شامبان خاص بكم بالملين ديالو. هاد المشيطه الزوينة اللي كتسرح لينا الشعر بلا ما تنتفو بلا ما تهرس الزغبه، زوينين هاد les brosses عند Oriflame غزالين. هذا البنات اللي قرعت اللي عندها فراغات، هاد السيروم واعر فن. وعندنا داك ديال تساقط الشعر، هذا صحاب الناس اللي عندهم شعر مصبوغ، والماسك للشعر للعنايه. وعندنا هذيك الاداة تنشيط فروه الراس، و gamme خاصة بالرجال، رغوه الحلاقة وجيل وصابونه ال men. وكذلك عندنا هاد سونزون، هاد الجيل بعد التعرض للشمس زوين. و les masques البنات شوفوا فيهم تخفيض خطير. وكذلك عندنا هاد الزيت اللي كنديروها بعد الاستحمام او قبل الاستحمام ديال الكوك. عندنا الفين البنات، عندنا تخفيض ديال 60% على les crèmes خاصين بالاطفال وكذلك خاصين بالناس الكبار. وما نساوش Opti Fresh للعنايه بالسنينات ديالنا. ونتلاقاو في فيديو اخر.